شكو؟ شكو؟ هاي اختك تريد تفضحنا بالقرية. شنو؟ شو مسوية؟ ايش سوت؟ تمشي ويا الولد. والله شنو دراسة؟ والله كذاب، ولد يتحارش بيا، شو اسوي له؟ ليش؟ من كذاب؟ افلش سنونك هسه؟ شو تريد تضربها وانا واقفة؟ بعدي من جتك هاي الغيرة؟ ليش وين غيرتك لمن ابو الايجار هنا يوقف لي بالباب؟ ها؟ عود من تهتمين بيه وتخلين عقلك براسك وتقولين هذا ابن عمي ويحبني، بذاك الوقت حاسبيني على تقصيري. جوا السما اقرب لك من عندي رائد، خليني محترمتك واقول ابن عمي وما طردك من البيت. ما تتدخل لا بيه ولا بابويا ولا باي واحد من عندنا، افتهمت؟ افتهمت. سهل ريف، هذا خشمك اذا ما كسرته ما اقعد بينزله. تمشي، امشي طبي جوا بعدين احاسبك.